أنا أكتم السر واللي يكشف الأسرار له رفيقي وأنا ماني رفيق له. يا شيخ ما تصلح الدله بغير بهار، ما ترك الكيف ولا بهر الدله. مشاكل بيني وبين كثير الشعار، والفرق معروف بين العمد والزله. أما الشاعر هادي القعيمة فيقول رفيقي اللي لعنيته ونصيته، نهض حجاجه وانتهى وكانها حصان. أفرح بلفة موتري صوب بيته، ومثل اليمن فرح ما هو بغلطان. ورفيقي اللي لعنيته ونصيته كان علي ينقل وحاني وزعلان، أترسه لو ما نساني نسيته يعوضني في ولفه فلان وفلان. وأيضا من قصايد القعيمة هم يقول رفيقي على الدنيا اللي صار خلاني، في الآخرة مالي نصيب من أعماله، أنا أفضل أكل من لحم عوج ذرعاني ولا جردي لحاجتي وأتلجاله. أما رشيد الزلامي يقول هذا الكلام اللي صحي من النوم، لا جاك ديانك وقال أنت باين، عادة لسان قليل العرف مسموم، يجرح شعور بحكمين الضماير. الله المستعان. اي نعم. ومن قصائد ايضا المحيشير، يعني يقول مال القراده عن المقروض تبطش به يطرد.